بدات في الطيش، بدات ب maman avant tout، بدات بشي كتبه بالشينويه، بدات بسميه الحنانه، بدات بالحرف الاول السمية ديال الدريه اللي كنت كنبغي، اللي مشات وخلاتني وخلات سميتها محفورة في جلدي. بدات ب quote ديال ال motivation ولا شي جمجمه وشمت باش نبان مهيب، باش نبان قبيح، باش نبان مستيلي. ماشي كاع الدراري يقدروا يوشموا ولا يديروا ال tatouage. ترى وشمنا ايامات مسكه ديال الجدريات، عاد خلعنا حنا برا مغروسه في الجلد فيها المداد. انا وصحابي وشمنا، ترى ولينا كنبانو clique كتخلع. عرفتي كنكونوا في البحر كنكونوا بحال شي مافيا، كاع الناس كيشوفوا فينا، ولكن في الحقيقة ما عرفتش من شوفه كيشوفوا فينا، واش كيتخلعوا منا ولا كيعيفونا. دازت الوقت وانا باغي امتى نوري دراوعي ولا صدري ولا ظهري باش نوري الوشام اللي واشم، ولكن نهار على نهار، عام ورا عام، العقلية بدات كتبدل، وانا ديال البارح ماشي هو انا ديال اليوم، وداكشي اللي كان كيعجبني البارح ما بقاش كيعجبني اليوم. كي كنقولوا بديت كنختر، بديت كندير عقلي، بديت كندم على شحال من حاجة، بديت باغي نخدم وبديت باغي ناسس اسره انا في حالي الناس، ولكن باش بدفتر الوسخ اللي فوق لحمي. شحال من خدمة دفعت ليها ولكن بسببه ما قبلونيش، وشحال من واحد خدع ليا نظره ديال المجرم. وليت نحشم نلبس نصكم واخا يكون الموت ديال الصاد، حيت ما بقيتش حامل شوفت الناس ليا. واخيب حاجة اللي عرفتها معطل هو انني مطرود من رحمه الله. شحال هادي كنا اللي كنشوفوه واشم كنعرفوا انه ضارب الحبس، حيت كان وشام غا وسط الحبس، الله يعفو على الجميع. ولكن في هاد السنوات الاخيرة ولا كلشي كيوشم، الحباس ولا اللي ماشي حباس، والمبلي ولا اللي ماشي مبلي، ولا شي حاجة اللي عادية عندنا. وهذا الشيء كيضر في الخاطر، حيت حرام، وماشي غير حرام، راه من كبائر الذنوب، والفاعل ديالها راه مطرود من رحمة الله عز وجل، عافانا الله وإياكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة. واللعن كيف قلنا وكيف معروف هو الطرد من رحمة الله، ولكن كيفاش هنا الرسول صلى الله عليه وسلم قال المستوشمة، ما قالش المستوشم، يعني بصيغة الانثى، حيت شحال هادي كانوا النساء هما اللي كيوشموا، كيف ما كانوا جداواتنا مساكن شحال هادي ما كانوش عارفين، حيت المراة اللي هي اللي بطبعها كتبغي تزين ماشي الراجل. وهنا الراجل غيكون دير جوج ديال الذنوب، اول حاجة انه كيتشبه بالنساء، وثاني حاجة حيت واشم. ملي وشمتي بلا ما تحس راك استجبتي لاوامر الشيطان. وقال الله عز وجل على لسان ابليس: ولا اضلنهم ولا امنينهم ولا امرنهم فليبتكن اذان الانعام ولا امرنهم فليغيرن خلق الله فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. والوشم راه تغيير لخلق الله عز وجل، والله عز وجل اللي عطاك هذا الجسد امانه، امرك انك باش ما تقيسوش وتحافظ عليه، وكيف ما عطاه لك كيف ما غيرجعو، بلا ما تردو فحال دفتر الوساخ وبلا ما توسخو بداك المداد. ماشي غير حيت لعاب ولا ممثل ولا حتى ولد درب نوشم خصني حتى انا نوشم. خلي عندك شخصية وكون مسلم قوي، وما تكونش خفيف بحال الريشة، الريح اللي جاي يديك. الا بغيت نعبر على ذاتي ولا على داكشي اللي كنحس، عطا الله فين، كتب كتاب، كاين ال social media، سير تريني، نجح في حياتك، ولكن ما تقيسش لحمك، حيت راه غا امانه وغترجعها. والناس اللي عطا الله عطاه، توب الله عز وجل، وديما بين الندم ديالك على داكشي اللي درتي. والا كانوا الامكانيات من الاحسن حيدو هادشي اللي ما كانش ضرر عليك بطبيعة الحال. واحد المقولة اللي اثرات فيا اللي كتهضر على الوشم، اللي قال مولاها: الواحد عنده ذنوب بزاف، ولكن ما نبغيش ذنبي يكون محفور عليا. دير j'aime إلا عجبك الفيديو وعطانا رايك في les commentaires، وتابونا باش تكمل معانا، وبارطاجي، لان الدال على الخير كفاعله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.